السي. واش؟ راك لحقت وما صرا والو اسي. ما صرا والو، راك تتمسخر. وهذه واش؟ ريش تسردوك، قريب غرقنا في الواد، طحنا في faux barrage. يا الجزائر وين راكي؟ كسرت لنا راسنا بالعاصمة تاعك كي جات خير من الاغواط. واش جيت دير هنا يرحم باباك؟ هذا الشيء شغلي. تكا وعدي. اسمع يا سي، حبيت تفهم، جيت نشوف صاحبي جلول، جلول الفيس، باش نفيس كيما هو. voilà، هاي داري. هاك ارفد bagage ك. واش بك ترمي فيهم هكذا؟ هبل؟ راني نقول لك راك وصلت أسي. لحقت لحقت، وين وين ولا قال وين راهم الحمالين، البيار تاع البترول؟ شفت الجبل هيك شقة طلع هيا هنا واو. اوه اسمع يا كلب، شماتة رماني هنا في وسط الصحراء وحدي. الشاموتي مور الجبل. يا اخي يا اخي. اي ما هو شنو هذا؟ بورورو هذايا. ما هذوك ياكلوا لي الديوبه هنايا. ما واش جابني لهنايا؟ كنت bien في باب الواد ومنها نايمة. واش بها هذا البقرة نشفت؟ اي ما خلاص لها الماء واقيلا نشفت. وانا ثاني كيصرى لي كيما هي. يا يما يا يما يا يما، الهربة تسلك. داير كي الديناصور هذا. ابا ابا طحت في Jurassic Park هنايا. يا يما يا يما، الهربة تسلك. بصح ياس، شوف هذاك راه لابس شوف العاصمة هذا. مسا الخير وليدي، دير فيها دراغو تبرد، هاك برد هاك. صح. إيه يا سي. سخونة شوية، الحمد لله وصحت. صحتك. ما تعرفش جلول الفيس؟ جاب لي ربي نعرفو جلول الفيس هذا. وين نجم نصيبو؟ جلول الفيس ياك؟ ايه. هسه الناس قارع جاب لي ربي، ارجع قارع تشوف هذاك راجل هيك ياك الكبير. ايه. روح لتما à gauche كمل direct، ما تقدم غير شوية تما تلقى دارو. صحيت. اسمع هسه القبر الثالث هسه. القبر الثالث؟ صحيت. كيفاش القبر الثالث؟ راك غلط يا سي محمد، c'est pas possible. ارجع ارجع، قال راني غلط، القبر الرابع وليدي. يا ابو رب. الفيس تاعو اللي دا هذيك البلاصة كان يحوس بزاف يستكي فيه. هنايا. فاميليا تاع جلول وقيلا. نعم. مسكين الله يرحمه. كان راجل ونص. شتي. انا صاحبو عثمان. وانا مرتو. هذا غير البطايو الاول. بطايو؟ تزوج مع 40 نساء. يا اخي جلول يا اخي، 40 مرة كان واحد سمحوا لي، كان صاحبي مليح، بالك يهضر لكم عليا. انا صاحبه عثمان، عثمان لمان. راني نقول لكم، قال لي روح عندي تاكل تشرب وترقد. هاد الشي نساه ونحيه من بالك. عايشة. وكيفاش ندير انا درك؟ خلك في حصله هذا صاحبك. واش تحب؟ كان راجل عنده النيف، ما تواقف فاسي. واش راك تقول؟ ما تواقف. كان يتري مليح بصح ثقيل شويه. في هاد البلاد هاد القريه ما كان حتى واحد يتري كيما محسن. راك تشوف. قول لي سي محمد، شكون هذا ديناميت مو هذا؟ هاوليك. حالي يا حي يا حي. ما. يا ولاد الحرام، يا واحد الصوافج، واللي ولا انا نوري لكم تشوفوا. اسمع حسن، واش حبيت تموت ولا حبيت تموت صاحبك ولا؟ تشوف الظلم وتسكت. جلول كان هكا يحل في فمه. يا اخي بلاد يا اخي، واش نابط هادو؟ وين راهم؟ دايرين la sieste ولا كيلو ولا واش بيهم؟ عجب. ازاد قب واحد. حبيك السنة كاع هذا. هو اللي بداها. صحيح يا سي الشامبير. انا شاهدين. هما لما نديروش l'enquête. يا الرخاص، كلكم رخاص كلكم. هو اللي ترى الاول ومن بعد كامل خفتو غير راجلي اللي ناض. واحد منكم ما سيا جهدو، même الشامبيط خاف. عندها الحق يا شامبيط، c'est pas normal. غير يطير البلوط jamais نصيبوك هنايا. راني قريب لانتيت بلاصه اللي جو ناس اسي. شكون حاب البلاصه؟ انت يا ياسين، انت يا قدور، انت لا، وانت يا سعد الفرطاس لا ها ها بورتا البلاصه هي يا 200,000 في الشهر باش تدفعوا الفيلاجات. اسمع يا شامبيط، حنا ماشي تاع طويش، انت المسؤول باش تدافع علينا. كلوا راكم تخلصوا الغرامه. وانت يا الجيالي، وانت l'amirauté. راك تخرط يا شامبيط، لازم l'armée، بلا l'armée ما نجمو نديرو والو. بالعكس الشباب، روح جيب ال militaires. لو كان جيت في بلاصتك راني نروح الكازيرنا ونجيبهم. وحدك وحدك في الصحراء الحمال دي، قول لي واش عارف واش يسلك؟ شكون اللي يسلكك؟ رخاس، كلكم رخاس. ما تخسريش يا لالا، احكمي شوية قدرك. راجلك حب يزوخ مات، واش داه؟ ما نحبش نموت، عندي وهذا دراري. الباطل هذا ما دير والو. انا يا مراة صح وعندي طفل، بصح ما نحبش الحقره، ما نحبش. وقفوا يا رجال وقفوا، نشوا الدبان، خلاص رجال في هاد البلاد ما بقى والو خلاص. حمو وجد الحصان باش نروحو. راني معاك مدام حنيفة، انا نروح نجيب الجيش. صحيت يا علي. هيا عاونونا يا الخاوة. يعطيك الصحة والله يكون معاك. هسمعوا، هتحركوا شوية يا ناس، الحالة راح تطرطق قصي. كاش ما يخصك سي محمد؟ وين راه المعلم؟ انا يا المعلمة. عسلامة يا لالا. كاش نبرة؟ كان غير هما. حبيت نضرب تحميمها ثانيك. شي ساهل يا سيدي. شكون يجي يحك لي ظهري؟ ما يكون غير خاطرك يا سيدي. ننجم نتكل عليك انتيا؟ Bien sûr. طهر. طهار. تهلا في سيد. هيا اطلع معايا. ادخل. الشمتة يا طحني ونقلت لك. احبس، جيب لهنا وروح لخدمتك دوكا. اسمع، انت وينك حسب روحك؟ انا ما نحبش المشاكل، لا ما ديريش les histoires. هيا خمل قشك وخلص chambre وطير منا. نخلص chambre، ما رانيش سراق في العاصمة، كاع الناس تعرفني. إيه. ما تمنيش. اه شوفي انايا. ما تعيش روحك، الناس كيما انت معمره بيهم الدنيا هنايا. انا مهبول، خطيت بلادي وحصلت بلا معاونة بلا صحبه، مرمي. هيا طير رجليك. صح. وش جابك لهاد البلاد؟ مرتي مسكينه. ماتت وكنت نحبها بزاف. راني سمحت لك هاد المرة، تنجم تقعد. صح، كثر خيرك يا المعلمة. ايه، نعطيك نصيحة، رد بالك من نسا في هاد البلاد، رد بالك. ما جيتش لهنا باش نتزوج، جيت نحوس على شوية تاع البترول. ياه. آه نعم. ما تنجمش تغلط، روح قبالة تصيبها. صح. ر ر. وين رايح هكذا بهذا الصباطة تزيد؟ انا حوس البترول. البترول؟ نشوف البترول لازم. كيفاش ما كاش والو؟ المزابي اللي باع لي ال matériel قال لي احفر يسيل. شكا وحدي باك تاكل. ايه، هنا بهاد البلاد كان غير العقارب بس. اسمع يا شامبيط، وليد البلاد كيما انا وين يروح يدبر راسو، غير ما تخافش. انا الكاب اسمح لي. ر. الجيريا هاكل راكم سولك راح بهذا العود تاعك بعيد وين؟ اسمح لي يا شامبيط، ما تعرف والو في الحمير. نهار نشوف حمار قدامي نعرفو تسويتاس. هذا يعيش قرن. تكا واحد على هذاك الحمار يشفى على الطركاسي. شكاين يا مار، سيب واحدة دندو واحدة خليها من الغرامة. شو قلت؟ خلاص الدينار في هذه البلاد اصاحبي، بقاو غير الشومانة. هذا بوندوناج بوست هذا. داز معاهم. فوالا خلوني كاع بوندوناج. وراح نصب واحد باش يرمبلاسي هذا. صبناه مرمي مور البير الناشف. جاملي ربي السميشة طردت له مخو. شكاو على ولاد العاصمة كلي خبطها بالبترول ولا؟ اديوني طوالي ناكل كريبوني. هذه ماشي مسألة طبيب، هذا لازم نزوروها. تتحماو تتحماو رخاص يا ولاد الحرام. راه يترف. صدموا في 50 وحكمت السونطرا وجاو يجريو في 50 فيهم يما يماهم تيريت تيريت تيريت. يا عويشة عويشتي يا عمري، شعرك ولا اصفر دي سويكارا. هذا تبركل من مخو، خليوه يروبوزي شوية، إلا ما فراتش غدوة نطلعوه لبلمسوس. دخل في قلبي هذا الجرياس. ذاك الزين هذا قاتل وقيلا. نو هذا بحال الطاسيو بس باين نتاع مطرق وقرقابو. كي يفطن نقولي له يفوت عندي للبيرو ياك، بالك نبوسي هاز. اسمع راس الشحم هكا كان تاع الغرامة، وهذه عمرها اللي بالدينار. اي ما تدوخش يا شامبيط، هذا شغلي واللي ما يخلصش ندير له procès. هذه عفسه مليحة procès، هاك هاد الزويجه اديها معاك. اسمع يا شامبيط، شد كوابسك، انا لساني وعيني هما سلاحي. كي تبغي، راني خبرتك باللي الدعوة danger، هاد الناس هادو ما يفهموا غير بالقلوزاس. هيا تربح. هيا هاتو تاكواس. هيا زيد شوية. عسقي. سليمان ريح معنا. ما هكذا تجيبوا العسكر باش تنقيوني يا كلاب. خلي يدك فوق ال comptoir، اقلع المراية ولا نقلعك. اليوم رايحة تخلط. راكم كي الكباش بلا راعي يا وجوه لانبيس. اليوم نفريوها بالدرع. شكون يدير partie معايا؟ ها؟ انت يا سليمان ولا انت يا مختار؟ يا طاهر خلاص الرجال هنايا، ما بقى راجل فيكم يا الكباش. منه ما نبوجيش. مسمار جحا اللي يحلف مو ندير له procès. يا واحد صح اسكاي نص نص والشامبيط، ها وين راه الشامبيط نتاع شكوبي؟ شوف ال costume كيفاش هردوهولي، ها قولوا له يصيب كافي واحد اخر يرومبلاسيني. واش تخمو يا بني هندل؟ ها او اسمح لي مانيش عليك انت اخو، انت jamais شفتك هنا في الغواط، ماشي من انت باين عليك ما تشبهش لهذا الرهوط، ها كلهم خداعين، دور راسك تقبولك ظهرك. بصح ما تخافش راك معايا، ها عندك figure تربح. انت تفكرني في واحد بصح شكون؟ شكون يلعب؟ غير خطيك، خذ رايي ما تضيعش وقتك معاهم. الا تحوس لعاب راني هنا يا السي. هذه عفسه هايلة. بالك الفخه هذا عفريت. غير ما تخافيش، ربي بعث لي خبيزه. طهر سلف لي 500 تدي الفايدة، ما تندمش عليها. اليوم نهارو هذاك الكافي. اليوم نهارك يا سي. هاد المحرقات ما يدخلوش في اللعب، ها؟ اسكي ليا بالمزهر وديري لي شوية زقوقو، ها راني نتكل عليك. وانت دوك نوري لك الزنباع وين نباع. صح يا لالا. اوه التاي هذا تاع ليكوس هذا بنين يا. اسمع يا خو، الكريدي ما كاشا كلاه بوبي. صحتنا. كوبي. درك نريشك. ليك ليا ليك ليا ليك ليا ليك ليا ليك وليا. voilà. بابا واش عندي؟ هاك شحال؟ بصحتي قرقع. وشنو هذا؟ 3. d'accord. هيا هاك زيد زيد حط. 3 الليزان وقراط. راكم كاع معروضين، اشربوا كل شي خالص من عندي. جبنا دراهم الفيستا. يكثر خيرك يا العزيز. Plus 10، 10 زايد 10 شحال؟ سربي. زويجة. Tapis. اسكي. انا ثانيك شوية مزهر، انا من بكري نحب المزهر على بالك. طاهر طاهر، هاد المرة ما لازمش يسلك. بالك وتراطي واحد، حياتي راهي في اللعب. سير راه وحده. طلب واش تحب يا طاهر. ومن بعد نتفاهموا عليها. ما عليه، تبعوني. الفول باللسان والراي. اسمح لي، انت الناس ملاح، انت تاع الصح. الله يكثر مثالك في هذه الدنيا. في باب عزوني يقول له الزهر يدور والناعور تدور. نتفاهموا في حاجة عندنا les mêmes goûts انا وياك، قدرك عالي بصح راك retard يا سي مختار. محلد العشية في ضي القمر، جاب لي ربي خبيزة معمرة بالدينار. هذا راجل فحل وعنده النيف، لازم نديرو معاه معرفة ونبروزونتيوه لكل الناس. اسمع يا سي بركة، ما تقلي عليا، زهرك ما يعجبش، انت سراق. انا سراق؟ انا ما على بالك شكون انا واقيلا؟ انا عثمان، عثمان لامان. وانا ديناميت موح. اللي قتل جلول ما عرفت. خير ان شاء الله. ادي دراهمك هذو تاعك، ادي حقك. اسمح لي لازم نروح. ريح. واش عليه يا سيدي، على خاطرك كيما تحب. اسقي. جيبي القربة هذيك الحاجة، tournée تاعي نخلص. كح زيد شوية. قولي ما راكش جيعان؟ راني جيعان، درك ناكلك يا الخبيزة. أنا نلعب بصح نحب نخسر. هيا coupez coupez. راني كوبيت. حاشاك. اجيني يا بلا ولا نجيك. واش عندك؟ ما كاين غير الخير يا وجه الخير. زيد. نزيد. Tapis. قلت لك حط كلش. نعم سيدي نعم. سربي. اعطي لي 4. اكشف اكشف البزق. خطيك راني خاسر. وري. راني نقول لك راني خاسر يا مموح. وري. عرفت روحك. وش بيك ما راهوش مسلح؟ عرفت عرفت. هاك ال carte bleue وجبد من الحيط. والكود. بوذيت. شوف دوك لو كان بوذيت دوك بوذيك زبير. اليوم تخلص ديناميت موح. ارمي سلاح، زيد الاخر. طيروا من انتوما. على جالك راني هجاله يا كلب. برا تندمي عليها. تموت وين ما تراجلي. اخرج. فيسا. موسى موسى دير عفسه. زبير خلاص سرير صعب. زبير صعب صعب. مورا مورا موسى هيا تبعني. اضرب اضرب يا ماما ورحنا. يما جابك ربي، ما عندك وين تروح. يا زبير عندك زهر اني مبريسي شويه. اسمع، جيب اللامبا وروح مول كوري. خف. نحسب حتى 3 ما نزيدش، ولا ما خرجتوش نشويكم كي المرقاز. 1 2. حبسي. قولها انا هو تجيري. هيا. انا تجيري عثمان. لما تجيري راك وحدك. قول حاجة. نعم وحدي. ما لا خرج دوكا. يجي نهارك يا شليغمة السردين، نحيلك شلغمك بالكلاب. يا بابا. هرب الكاشير. باشر روح لهنا يا الجايح. وين راهو يا حيلي؟ هاوس كيما يا الزبير. هذه هي الغوا سيتي. نروح لسوق الفلاح نقضي. ما تنساليش الكومامبير. اعطيك. وين راح هاد البطايون بريماتيونا؟ وانا ما كفيتكش. كيفاش؟ واش هاد الحكومه تبوندونينا complètement؟ جاب لي ربي. الحكومه عمرها ولا تبوندوني ولادها. كل العسكر راهم في بروات ال vote، المشكله نفريها وحدي. حوحو يشكر روحو، ما تعرفش ديناميت موح. نبرهلكم. شيء عجيب، هذه معجزة. Ça va pas, non؟ احبسونا من الرصاص، y en a marre. قريب بلافريت روحي. قل لي شكون هذا الميكي؟ هذا استاذ زمقري من العاصمة بوشيتو باش يخلص الغرامات. راك تشبح عندك rendez-vous. فيكم غير الشك والنميمه. احكيها لبيبك، على بالنا بخدايمك. راح برك. هات زيريا. انساني شويه. اسمع ال beau gosse، بركة من القمينة، هاك الزويجة هذا تنفعك هكذا بس. Et voilà، راني وليت مجاهد. بسم الله. يا سرجان. اي ما واش كاين ثاني؟ سرجان سرجان سرجان. واش كاين؟ شوف هنا هنا. وقيل علي. قربعوه الزوالي. شكون؟ ولا غير هو. شنو النحل هذا رشكوه. عرضني العشا مسكين. الله يرحمه مسكين، قلت له les intellectuels كامل في هذه البلاد. علي غير كيما جاب الباك. حبوا ينقيونا كاع مسكين. كنت نعرف باباه، الناس ملاح. هذه مدة 5 سنين ورانا من المقبرة للمقبرة. خذها مني، هذه البلاد ترجع مقبرة لو كان ما تنوضوش. جبتوا الجيش، هاي النتيجة. زوج قهاوي طاهر تعيش. اكشن. غير شفت la bogosité تاعي تنصرعت، طاحت في تفاح. oh là là. ارى ال pognon. هرنود. أزول. قوقعو. أسمع. واش سماك الله؟ اسمع يا ميلود. ميلود. هيا طير. Aïcha, écoute-moi. أويد. اخ. اتحرك ال sergent، راهم مكلاونا هذو وسيم. ديناميت وحاو داير فينا حاله، عنده carnet معمر الاسماوات تاعنا واحد بواحد. نستناوه هنا. راك خايف اه؟ بالله انت ليش تترعدوا كي الدجاج تاع تريسيتي؟ درك نملي فخه لهالذيب اللي ما خلاكمش ترقدوا، هذه مسؤوليتي. هيا ما نكثروش كلام، روحوا ترقدوا. انا نقول لكم يا الخاوه ما بقاتش حتى رقده في هاد ال village. كما قال الحاج كي تتخلط يا مدام ارفد المطرح وال bagage و dégage. بركة ما تشعر. اللي خاف سلم واللي سلم سعدو يا ماتو. انا ما تصراليش كيما صرات زيري. وش صرالو؟ اه؟ من نهار الخميس ما بانت ريحته في بلاد الضباب والغبار اللي جي يتغبر. انا نغبر روحي قبل ما يغبروني. بقاو على خير ونساوني. انا ما نخبيوش دراهمنا ديناميت يريشنا. تاخذوا رايي نخبيهم عند عيسى المزبي. هذا c'est une bonne idée. ولو كان ديناميت يجي مع ربعته قول لي واش دير يا sergent؟ كلامك هو الكبير يا مدام، حياتي كامل كفاح وطراطق، ماشي هذا الكبول اللي راح يخوفني. Je suis sûr يرجع وحده، عنده مرا فيها الدشرة، فهمتي؟ آمين. امين. اليوم ندفنوا سي احمد ولينا نتلاقاو غير في المقبرة. اشحال من واحد يزيد يموت باش تحلوا عينيكم؟ لو كان الدعوة تكمل هكذا نوليو كامل نسكنوا هنا. هذا الديناميت. واش شكون هذا ديناميت موح؟ اجري ديناميت هاو من هنا. اهرب اهرب. يا الزبير. روحي لهنا. يا الزبير هرب ديناميت. ديناميت. هرب هرب. يا امشي. وين راه؟ موح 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 موح. راه الهدى راه الهدى راه الهدى. اسمعي. او جاي او جاي او جاي. وين راكم رايحين؟ استنوني نجي معاكم. هاي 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 هاي، حسن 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 حسن. هاي ما ونرجو ليا. سلكان هو الحق داك البروت تاع دينامي. احسوا احسوا يا يماكم احسوا، راني وصلت باش فلوس طاري. بركة من سخون، اسمعني، راهو مسلح، راهو معول عليك. هرب، لو كان تدخل للقهوة تموت اليوم. يرحم والديك هرب، ما تخممش تبعني، هروح. اسمعني مليح، نحبك نموت بصح عييت من السيرة تاعك. كبر شوية، ما تبقاش دراري. Adieu الكبيدة. شكون اللي زوق l'affiche؟ مانيش عارف. نسوى 10 برك، بقرة خير مني. وين راه ال coffre-fort؟ هذه امانه ماشي دراهمي، ما نجمش نعطيهم لك. طيح بيهم. انا ما تديهمش عدس فحم. نديو السلعة ونديو الصوارد. وعلاش راكم تحقروا؟ هاي ليك الخزويطه. L'Indien طاح. كشتو. نعل والديك، ار يا البغل حمار. لا وراك النعل. هيا تبعني بشوية، ما ديرش الحسة. ليك ليك كاين شي واحد. ارواحوا ما كان حتى واحد. والله قامت بالجوع، شكون اللي درنا القدا؟ هيا الفائدة يا سيدي. قامت لنا غالية، زوج من صحابنا طاحوا. هذه الدنيا، هذا نقسموا في ثلاثة. قيتني، عييت منكم انتوما، اعطوني حقي وخلوني نروح. او ما عندك وين تروح. ها. L'équipe تقعدوا complet بالدرع ولا المناح. بلا بيا، القرية كاع تجري مورانا. هاد الخطرة ال sergent ما طلقناش، embaucha كاع دعوي الشر مورانا، تزاقات علينا تاع الصح. Bataillon تاع الشعب راهو زادم. خلاص ما تديرش ثقة فيا. لا لا، وال sergent كي طيح زوج انت وين كنت؟ تخمم غير على روحك. حتى الزندياني تحبو كي خوك، خليته مرمي في الطريق. احبس تبوشي نفتح لك راسك. غدوان في رواية السي نحيلو الكابوس. جيب المكحلة. عويرة ربطنا هذاك البروتي، رانا tranquille، واحد ما يلقانا هنا. هذاك تيري لو كان نحاكمو نقطعو نعلقو مش لاغمو. تبوشي انتيري. ها اسمح لي يا سي محمد، هذا من اللي بدا فيلم وانا نكرهه، والله ما يعمر العين خلاص. درك نكسر عظامي، عندي 7 ايام ما رقدتش. واش راك دير يا سي محمد؟ راك مشور ولا حبيت تبدل الهواء وما عجبتش البلاصة ولا واش؟ بورطة هاد الفيلا هايلة، واش تقول؟ ما قلنا والو يا سيدي، انت هو المعلم، ما يكون خير في خاطرك. اسمح لي نروح نطفي التريسيتي. تريسيتي. يا سي بوح، يا سي بوح، وين راك؟ هنا. ياه، كنت لهيه وراك هنا، واش راك دير هنا؟ رفدوك جنون ولا؟ واش بيك؟ ضربك طاكوك؟ درت لي ديناميت في المخ يا سي محمد. واش بيك؟ قول لي واش كاين؟ انت هر هر اجري يا جلود، راهم يجريو مورانا، اجبد. هر هر هر. جوز la vitesse يا جلول، نطبع في حمار ميت. لا لا باش من هذه الجهة، دور تبع الزعكة تاعك. وين؟ دور من هاوليك نكوروا منا ولا واش تقول؟ استنى شوف. هاوليك. Go! بوزي بوزي. كبدو اعطيه. ما تيريش درك يشنقوه عن بالهم انا. طحت في السبكة ملي كنت صغير وانت تحكى فيا في المسيد صح علي. إيه هيا. حل الباب، قف. درتوها بيا هكذا، درتوها بيا يا البهاي. اسمح لنا يا sergent، لو كان سمعنا لك من الاول ما ناش في حصله كيما هكا. الحبس وقتلتوا واحد وتحوسوا لسلاح لكم. ديناميت زرطه. تقول عنده سبع ارواح. زبيده هربته. كيف مولا تربح؟ هذاك الديناميت موح، موش الديناميت موح. راسك خشن يا sergent، والدراهم اللي لقينا عنده والسلاح والحصان. زندياني قال لنا باللي الديناميت تاع الصح مشم، الا مشم في دراعهم جوجيوه. ايا تبعوني، لازم نصيدوه في الماء ولا في البر. تطيب لي قهوه درك نرجع. تخباو هنا حتى يطيح الليل، تصفى شويه الحاله ومن بعد نهربوا منا. واش sergent كش ما صبتو؟ ما راهش بعيد، لقينا الحصان تاعو. sergent sergent. واش كاين؟ زبيدة زبيدة. زبيدة ما راهيش في حوايجها، لقيتهم في الكوري. اسمع ما تيريش، sergent اللي راه يهضر معاك. ما ديريش السي عثمان. السي عثمان. ما تخاف والو البرو تاع عثمان اسد. اوه الحمد لله فاقوا. ها خرج عثمان، ها تزيري، ها هو الزنداني، ها قال كل شيء، ها نفقنا بلي ماشي انت هو ديناميك. منكم بالصح؟ ها؟ ما تخافوش ما يشوف بسكات. ما ديرش la confiance في هذا المشوار الابيض اللي بروتي، بغيت نجيب لك الكاكس بلو ونزيد لك بطرس بطرس تاع لوبي. انني احلم. هذا الشيء عجيب. لا والله نحبك من قلبي. بركاني العشية نروح نخطبك. هو اللي العروسه ولا راح نجيب لك الطباب لا تركها ولا اسمعها. جيبوا الزب ديالي يلا. انت احبس وري نشوف دراعك الاخر. ماشي موشم. Bien sûr. زندياني، هي la preuve، الوشمه تاع البانديه اللي مع الديناميت. ال sergent عنده الحق. ودرك قنعتوا ولا عندكم اعتراض؟ قريب لقيناك في البطلات. يا ابو ربي، شحال يتشابهوا. قلت لك هو والعباد. بركات بالعفانكم، أو حبيتوا تقتلوه ولا بركات علينا بركات. باركاو. قول لي الزين يرحم والدك، نقول مرة انت ساعة ماشي انت، قول انت ماكش انت. الشافي، انا اللي حففت شلاغمي. قول لي، والزيله كي باش جبتها لهنا؟ والسلاح؟ وذهبنا. على بالي واش صرا، كاينه حاجة باش انت راك حيسك ديناميت محمد. Voilà. Ça c'est sûr. وبوعوينه؟ كريفه ثاني. والبنديه؟ كاع ماتوا. قلنا كيفاه صرات؟ أه والله ما تمنوا. احكي احكي احكي. تنمير. مالا؟ مور المغرب كنت ماشي tranquille حتى نشوف البونديه مسلحين للرقبه، التما الخوف خرج مني، صدمت، حسيت بالروح الوطنيه، لحمي تشوك، صدمت على جدي ما هم ونبدا، هذا واحد، هذا زوج، هذا ثلاثة. بوعوينه هذاك نحيت له العين الاخرى. ومن بعد؟ ومن بعد صبت روحي راس راس مع ديناميت موح، تما شفت فيه مليح، ومن بعد قال لي ها ها، قلت له هو هو. والعثويت؟ ونقلبزو. استعد، استريح. شوف، انت عملت اللي عليك وحنا نعملوا اللي علينا. هاد المرة هادي فسدت لنا الدشرة. واش فسدت؟ ما عندها لا حيا لا حشمة، ماشي بنت فاميليا هذيك، لازم تنفيوها منها. هذه المرأة فحلة، سلكتني من الموت. Attention، واحد يدنا ليها، راهي في عنايتي. ما كاش ولكن هيا hop. الزوخ ما يزيد في الرجلة، برورو بحالك يقتل ديناميت. ما تديرش عليها، مسكينه وحدانيه، على بالي قلبك كبير. بقاو على خير. بسلامة بسلامة يا sergent، راك رايح؟ ال mission تاعي كملت بكلها اخواني، راني رايح نحارب في جهة اخرى. قول لي قول لي يا sergent، ما تجوش على سيدي موسى؟ لا، على سيدي عيسى. سيدي عيسى، justement، والله غير عندي خالتي تسكن تما، نقدر نجي معاك؟ طيب يا سيدي. نوجد الفاليزه تاعي ونجي. اسمع، كيف هذا تروح عند خالتك وتخلينا احنا هنايا؟ نعل الشيطان يا سي. الله ينعلو ويخزيه. مالا كي نعلت الشيطان ريح تجوز معنا رمضان. حبيت نجوز معكم رمضان باش تفطروا عليا. انا هربت من الهمج هذاك نتاع العاصمه، جيت لهنا لبلادكم، زعما بلاد المؤمنين، قريب جيفتوني. السلام عليكم. اسمح لنا يا سي عثمان. اسمح في دار القاضي، انا نروح. الجزائرية. واش تحب؟ لو كان تفوت معنا رمضان ماشي خير؟ لا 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 لا، لا، بركاني انا من هذا الشيء c'est fini. ودير فينا مزياس. وانا واش؟ والله غير نبغيك بالبك، احنا قلنا مات وحبت من دي من عندك c'est fini. بركة بركه. راني خبيت لك التصدامات. وين خبيت؟ في الجبانه قدام قبر جلول البيس، قلت انا باش هكا توانسوا مع بعض. بالسيلفا sergent، استنى، ما تنسانيش. كلمة رجال يا سي. هيا غاول، ما نضيعوش. ايوا امشي، قلت لك انتم هاكش انتم. ديك المقابره. درك نتكلف بالجزيري. وال sergent؟ ال sergent يجي وقته. ولا راك fatigué؟ كمل غدوه. غدوه؟ وال sergent عند بالك يستناني؟ ما عندك وين تروح البروتي، لازم لك carte d'identité، sont obligés لك بهذا ال fichier برالانسي. برك انا من فستي. سكتوا، الحق الحق، وقيلا هو. إيه هو. هيا وجدوا رواحكم. زين ثلاثة. سكوت سكوت بفضلكم. أخينا العزيز، باسم كل المناضلين، باسم الجبهة، باسم الشعب الغواط، أهلا وسهلا ومرحبا. نحن كنا في ظلام أسود، ومجيئكم إلى الأغواط طلع النور علينا. مليون devise متكونة بالدولار الفرنسي، دوتش مارك انجليزي، بيزيتاس اندلوزي، وال change راهو 14 و15. تفضل. بصفتي كمسؤول حزب provisoire، كرئيس قسمة الأغواط، الآن حان الوقت لكي تندلع المقاومة الفاضلة والعاقلة الراشدة، كما قال شيخ الزبير: الخبز والبغرير لا يندر بلا خمير، وانت هو الخمير في حزب البغرير. تقبلوا هذا الخميس تشفيك من العين. شوف يا سي عثمان، هذه التصويرة تبقى في التاريخ تاع l'histoire. راك تشوف هذه التصويرة توري بلي الحق يتغلب على الباطل، وبصفتي كصحفي لازم نوريها للعالم، للوطن، liberté، même المجاهد. واش تقول؟ ها التصويرة هذه ندير لها agrandissement باش الناس كامل تشوف كيفاش مات الكلب هذا. يا عمري نديهم ماشي تصويرتهم. إيه واش هذا الحيلولة يا تزيري؟ دبرت l'embauche ولا بلاصة هايلة جاب لي ربي، اما لا تريح. على كل راني حاكم الطريق، واذا سحقيت لي راك تعرف وين راني. الامانة هذيك اللي نعطيها للناك. ما تنساش حقوق المرأة. وانت العجايز تانيك. تعطيك غمة. انهم يركبولا. وين راك زاد متاي لهنا؟ حسبت روحك في الكوري هنايا يا طير. اخرج منا. على قولك خامسة حسبت روحك ما نعرف واش بوه. تمسخرت بيهم كيما تمسخرت بيا. نخطبك، نتزوج بيك، نديرو الدار، الدراري. يا واحد الخداع، يا واحد الكذاب. موحي وين راه هذاك الخبيث نتاع الجري؟ هه احفر احفر هنا تشوف يرحم والديك. راك تتمسخر بيا. Bonjour madame حنيفة، نورتي الجبانة. ميرسي. ما عجبتكش بلادنا؟ وعلاش تروح هكذا وتخلينا؟ وعلاش؟ يعيشك وصلني la voiture. Pas de problème. في الشجاعة تفكرني بزاف في مولا بيتي الله يرحمه. لا. نعم انت كان عنده النيف، ما يحبش الحقرة، كان حنين معناوي، ما يشم ما يشرب، exactement كيما انت. سمحي لي لكن شكون داير love story وين؟ شوف نقول لك حاجة، كي خلفت الدار تاع راجلي نحيت عليا الغبينة. تعرف اليوم راني نحس واش هي la liberté. Dommage الفيلم راح يخلص. مدام حنيفة راكي قستي لي القلب، الكبده و les poumons. قلبك يكفيني. راجل كيما انت ما يوليش على كلمته. روح وبقى بالسلامة، عمري لا ننساك. تعرفي حبيت نقول لك واحد لا لا. الحاجة. ما تقول والو. صح، ما كاين والو. لا يكثر الناس كيما انت. زرنا ساعة ساعة، déjà ال sergent راح، وزيد انت راك رايح، ما تنساوناش. يلا. كيفاش هذا ال sergent راح؟ شفتو على الخرجة تاع ال village. ال sergent راح بلا بيا، راح بلا بيا، اهردني. اخرج لي ديفاسس. طز يا ما صدق الكوفبايس. واش راك تمعني؟ شكا وحدي اربح بد السلاح. جاتكم القتيلة سهلة ول. يا واحد الفاقر. انا درت فيك la confiance وانت تكذب عليا البروتي. هاك تصدم تاعك وهي سرقة على ما تشوفي. اسمع عليك يا احبس، رفت عليا هذاك الاخر حمد تسويتس. هيا نبق منا. هرجع ال matériel الجد عمره ما تيراسي. هيا دركا فلكة. روحوا بلا بيا. اي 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 اي. ايه ضربك التكوكبل. رخصت بيا، طيحت لي قدري. كراك راح لل village هكا سلح روحك حمالدي. على بالك ما نعرفش نتيري. محارب العاصمة ما تعرفش تقرصص. ما كاش غير قتلني في العاصمة. لا جيت اللغواط همه. جيت نحوس شوية على tranquillité. لغواط من العاصمة البلوط فيها. ايه طب. كي ولا البقر جيني نار انا باس. ما تدخلش روحك يا شامبيط، نفريها وحدي انا مع الديناميت موح وبلا سلاح. شحال لو كنت تشرب شوية. أوه. يما شحال الشباب. وشنو هذا؟ التصويره يعطوك paquet سكر. راها في الطابة ندوس. الكلب حسب لي شاد. صورها في القهوة. هوا عطاوني 50 ما بعدش، ايا زيد شوية، c'est un souvenir international كيما يا طراباندو. يا سي عثمان راك دار واحد ال succès، ال stock كامل خلصتو. stock على راسي. يا سي كوداك بلاد يمك غير تحبس هاد l'arnaque. تحسبتني انا واش موجود لي عين تدرس. يا سي عثمان هذا business كبير. business بصح ماشي على ظهري. قدمنا جراندي الياس. قلت لكم صوروني هنايا، ما نسحقش دراهمك ودي خماشك عليا. كوليتني. ما نسحقش دراهمك، دا فيها كيلو ورطل devise هذا. واش ما devise هذه؟ هذا ما يكون غير ديناميت موح. ما انا نقول لك الله اكبر واللي خاف كفر. يا سطار الحالة راح تطرطقس. مدام زبيده انا عثمان، ديري فيا لامان، لازم ديناميت موحي روندي. احبس بركة، ارمي ارمي بركة بركة. طاقة البلوط الدعوة راها في الدنجي، طاقة على ما طاقس. كوشيفو. عثمان، راح قاعبك موحد. وين راهو؟ راه غير هنا، تمن ولا من؟ امشي بعدني، انت ما تدخلش روحك، راك شيخ. شكون هو الشنبيط هنا؟ قلت لك اخطاني يا شيخ، دبر راسك الزفار. يا خا هاي انت روحي. ها يا بابا، هاي. ودركا أبرك، لازم نشوفك في الأرض. دز معاهم. أبرك. نستعرفوا بك يا الجزيري، نقيتو تاع الساعة، نستعرفوا بك. قول يا سي عثمان، واش يحسب بنادم كي يقتل بنادم كما هو؟ ما يدري بالمرض غير مولاه. رانا مرض في زوج، داويني ونداويك. هاكي الدواء. احبس التم، لا هو اللي يجي يديك اليوم نوري لك دواك. واش درت لها؟ واش كاين بيناتكم؟ قال لي نتزوجوا. ما كاش منها. كيفاش ما كاش؟ كاين وين؟ وقيلا بالك c'est possible وسن هذا ندزرع كاين. وانا اللي دنيتك ليا. وراس يما غير كنت معاك بالنية، هذه هي الدنيا، واش تحبي؟ السيرة تاعك ما تعجبش، هيا quittez le territoire. Sans histoires. خليو هذا ديالي. قلت لي نخطبك. راني خبطك. امشي ولا نخبطك؟ امشي. وين حبيتي تديني؟ بالملاحة ولا بالقباحة اليوم تعرس. قول لي يا شامبيط، لو كنت تزوجهم في الزوج، le code la famille يتمشى هنا عندكم في الغواط. يا واحد الدبلي فعص. اهلا بكم، جيتوا للزواج؟ كيما راك تشوف. زواج بالبارود. من جلف الغواط رانا عرسنا، من جلف الغواط رانا عرسنا، يا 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 يا، من جلف الغواط رانا عرسنا العثمان والسيدة الزبيداي، العقوبة للشامبيط ومدام حنيفاي، يا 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 يا، من جلف الأغواط رانا عرسنا، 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 من جلف.